كان نفسي اعمل مقدمة مبهرة واقول كلام جامد يشد المشاهدين انهم يكملوا الفيديو، انما ما لقيتش حاجة تبهر اكتر من اللي انتوا شايفينه ده. ايه الحلاوة دي؟ ايه الجمال ده؟ ايه مش هنبدأ بقى الفيديو ولا ايه؟ يلا بينا نبدأ مع بعضينا. كريج بوكيت هول جيك، صانع الثقوب المائلة بس النوع الأصلي من شركة كريج. وهحكي لكم الحدوتة باختصار واحنا بنفتح الكرتونة ونشوف جواها ايه. اللي اخترع البوكيت هول هو الشخص اللي قدامكم ده، اسمه كريج سومرفيلد. حب يعمل فورمة تخليه يركب المسامير بالطريقة الأرشنلي فاخترع البوكيت هول. هسيب لكم رابط الحدوتة دي في وصف الفيديو لأنه شخص ملهم وقدر يضيف لعالم النجارة الفكرة التحفة دي اللي أخدتها بقى بعد كده شركة كريج وطورتها ولسه بتطور فيها. عشان كده كريج هم أفضل من يصنع البوكيت هول جيك على مستوى العالم، وأفضل شركة فعلا لتصنيع أدوات النجارة. حاجة توجع القلب. ما علينا، خلينا بقى في الأداة بتاعتنا دي، الأجزاء اللي بيتكون منها وهنشوف فايدة كل جزء منهم. إنما بصراحة مش قادر أمسك نفسي ولازم أقول لكم ليه الكريج ده رهيب. مش قادر أسكت. أهم حاجة فيه إن الجزء اللي بيضغط على الخشب بيظبط نفسه بنفسه adjustable، بمعنى إني لو ركبت خشبة 12 ملي هيقفل عليها لوحده، لو ركبت خشبة 18 ملي برضه لوحده هيقفل عليها اوتوماتيكي. حتى لو ركبت مقاس كبير زي 36 ملي الجزء المتحرك بيظبط نفسه بنفس ذات نفسه ويقفل عليها. والزرار ده بيخليني اقدر اعدل قوة الضغط لو عايز ازود او اقلل الضغط على الخشبة اللي هشتغل عليها. تاني ميزة مهمة جدا جدا هي ان دراع الضغط موجود قدام. يا سلام، ايه الجمال ده؟ يعني انا لو شغال في لوح كبير عالي والدراع كان ورا فمش هبقى قادر اضغط عليه، انما هنا قدام عيني بضغط على الدراع بمنتهى السهولة حتى لو اللوح كبير وقافل قدامي. كمان الجهاز بقدر اشتغل بيه وهو رأسي واقدر اشتغل بيه وهو افقي. اوباظ، يعني ايه الكلام ده؟ يعني لو عندي خشبة صغيرة بالشكل ده او سدابة بقدر اشتغل بالبوكيت هول بشكل رأسي عادي، انما لو عندي خشبة كبيرة او طويلة جدا صعب اوقفها بقلب الجهاز ويبقى افقي. بستعمل السندات بتاعة البوكيت هول اريح عليها الخشبة بتاعتي وبعدين احرك بقى البوكيت في المكان اللي انا عايز اعمل فيه الثقوب. الخشبة لو كبيرة فالبوكيت سهل اني احركه واشتغل بيه في اي مكان وهو افقي. نيجي بقى للبوكيت من تحت، هو يعتبر مخزن بشيل فيه اغلب الاكسسوارات، بعلق فيه بنة الربط بيجي معاه بنطتين، وكمان ريشة الثقب هنتكلم عنها لوحدها دلوقتي، ومفتاح الالان كي العجيب بتاعهم ده. بقدر اختار واحدد العمق بتاع البنطة من الدليل ده، رسمين دليل لمقاسات الخشب ومكان البكرة تركب فين عشان تقولك العمق المناسب لدخول الريشة. البكرة فيها فتحة دائرية بتوريني مكان العلام اللي مفروض أثبتها عنده. خلينا أوريكم شكل الريشة وإمكانياتها بلقطة كلوز. بصراحة المعدن بتاعها رهيب وقوية وحادة جدا، ومكتوب عليها هنا أرقام زي 13 و19 و38 عشان أقدر أختار منهم حسب العمق اللي عايز أشتغل عليه في الخشب. والحلقة اللي بتثبت لي العمق مثقوبة بفتحة تخليك تشوف الأرقام المتسجلة على البنطة. فانا شغال على خشب 3/4 بوصه مثلا بخلي العلام عند 19 وبستعمل بقى الالان كي واقفل كويس واقرط جامد. بركبه بقى في الشنيور واقرط تاني وهنجربه دلوقتي. دي بقى جزئيه شفط الغبار، من احلى امكانيات الجهاز. فتحه كبيره وبتشفط 99.9 من الغبره، وبتركب من الناحيتين لحريه الحركه. كمان بيجي معاه القمطه دي، كان مفروض تكون سريعه الفك والربط. ده شيء مخيب للامال واول عيب الاقيه في الجهاز، بحيث انها بقى تخليني اقدر اثبت البوكت في البنك بتاعي واشتغل عليه وهو ثابت. الجهاز فيه اجنحه صغيره بتطلع منه بالشكل ده عشان اريح عليها الشغل بتاعي، او بركب الاجزاء البلاستيك الصغيره دي في الناحيتين واثبت بقى فيهم الادراج بتاعه البوكت واللي بستعملهم كحوامل برضو اريح عليهم الشغل. كمان في دليل التكرار الصغير ده بقدر اركبه بكذا طريقه وكذا طول، وبركبه بقى في الدرج هنا عشان يساعدني في عمليه تكرار الثقب في نفس المكان. لما بثبته بيخليني اقدر اكرر الحفر كل مره عند نفس القياس.
الادراج دي بقدر اعبي فيها الاكسسوارات والمسامير وكل لوازم البوكيت هول. وكمان بستعمل الاجزاء اللولبيه دي في اني الم الادراج واقفلها بحيث تصغر لي الحجم واقدر بقى اشيله في اي مكان. خلينا نجرب بقى البوكت. استنوا قبل ما نجربه اوريكم حاجه عبقريه. لو انا عندي الخط ده في الخشب وعايز اعمل ثقبين بالبوكيت هول يكونوا متوسطنين عليه، استعمل الفتحه 1 ولا 2 ولا 3؟ لو اني جبت الخط عند العلامه دي فهي دليل المنتصف بين فتحه 1 وفتحه 3. لو اني حطيت الخط هنا عند العلامه دي فهي دليل السنتر بين فتحه 1 وفتحه 2. لو حطيته هنا فالعلامه دي هي السنتر بين الفتحه 2 والفتحه 3. عبقرية جدا الفكرة دي، وهتخلي الشغل أنظف وأمتن، وأقدر أسنتر أماكن الثقب بتاعتي كل مرة بنفس الشكل. نجرب بقى البوكت. خلاص كفاية كده كلام. البنطة بتجري في الخشب لأنها قوية ولأن الشفط مبرد العملية وساحب كل النشارة. خلينا نجمع الخشبتين في بعض، نربط المسامير. اللعب تجميعة زي ما الكتاب بيقول، واو، متينة وقوية. برضو مش قادر امسك نفسي ولازم اوضح لكم الفرق بين الصيني والكريج بالمرة بقى. 6 فروقات اساسية، مش هطول عليكم. اولا، طريقة ضبط الضغط على الخشب في الصيني يدوي، يعني لازم اجرب مرة واثنين وثلاثة عشان اوصل للعيار المظبوط من الضغط على الخشب وبعدين اقفل الصامولة كويس. في كريج الضغط بيتم اوتوماتيك بطريقة ديناميكية الجهاز بيعملها مع نفسه. ثانيا، في الصيني مساحة الضغط نفسه صغيرة جدا وده ساعات بيهلهل فتحات الثقب في الخشب، انما في كريج مساحة الضغط اكبر من مكان البنط كله على بعضه. ثالثا، ضبط عمق السلاح في الصيني بيتم بطريقة صعبة شوية ولازم افك الجنبين واظبطهم واستعمل كوين بقى والحركات اللي شرحناهم في فيديو سابق، لكن هنا الارقام متسجلة على البنطة نفسها وبقدر اظبطها بسرعة. رابع واهم اختلاف هو ان الصيني دراعه موجود ورا، فلو هشتغل على اللوح الكبير لازم الف ورا اللوح واقفل وارجع اشتغل من قدام، انما هنا دراع الضغط موجود قدام ايدي وادجستبل كمان. خامس فرق هو ان الصيني ما فيهوش امكانيه شفط الغبار، فالنشاره بتسد الفتحات وتسخن البنطه، انما هنا شفط الغبار من الدرجه الاولى رجال الاعمال. اخر فرق ان الصيني فتحتين بس للثقب، انما كريج 3 فتحات وبينهم علامات للسنتره ووسطنه الشغل بتاعي. فرق الشاسع بصراحه بين الصيني وبين اصحاب الفكره نفسهم. فهنشيل بقى الصيني على جنب ونسال نفسنا، هل بقى كريج ما فيهوش عيوب؟ انا اقول لك، انا كنت فاكر انها بلاستيك كلها، انما طلعت من جوه في شاسيه معدن مديها صلابه وقوه، هي بلاستيك من بره بس. لكن عيبها ان الادراج دي تحس ان توصيلتهم بالكريج ضعيفه شويه، وبصراحه انا خايف عليهم يتكسروا، برغم اني ضغطت عليهم كذا مره وجامدين، انما برضو خايف عليهم ومنهم لو اتكسروا باظت فكره الادراج. فانا الافضل ان انا اشيلهم خالص واعمل بقى للبوكت بنك مخصوص اركبه فيه ويبقى وحده كامله متكامله. لكن العيب بقى الاساسي في البوكت غير موضوع القمطه اللي بتثبته هو سعره. بصراحه السعر كتير شويه. انا عارف ان الاداة خرافية وتحفة واحترافية وتستاهل المبلغ ده، انما لازم كريج تراعي الشرق الاوسط وتظبط لنا الاسعار شوية. هسيب لكم بقى كل الروابط والاسعار والفيديوهات اللي ذكرناها في وصف الفيديو. يلا مش هوصيكم بقى على اللايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.